بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم خواتي باش نعمل لكم مرقة بالعصبان هجالة، هذه حاجة زمنية. نبداو نحطو الطنجرة على النار، نبداو نحطو الطماطم، نحطو الزيت، نقليو، نحطو البصل، نرميو البصل، نقليوها مليح، نحركو نقليو، نمرقو شوية، نحطو الفاحات الكل، شوية ثوم، زوز سنون ثوم، نحركو باش تتقلى الطماطم ما تجيش قارصة. اي نحطو الكركم، الفاحات الكل، فاح العام، كركم وفاح العام وفلفل حلو، ونمرقو بالماء السخون، نمرقو بالقديد، نمرقوها مرة واحدة ونغطيها ونخليها تمشي سلة سلة ونحطوها على جيرة. نبداو تو في العصبان هجال هذا، نقطعو السلق، نقطعوه جويد، نقطعو المعدنوس، نقطعو البصل، نحطوه على جيرة ونبداو. وعنا العظم، عنا هذايا المحمص، عنا النعناع. نبداو نحطو السلق والمعدنوس، نحطو السلق والمعدنوس، اي نعصروها كل الخضرة هذيك، نعصروها من الماء باش ما تجيش بالماء. نحطو البصل، نحطو البصل بالقدير، هذه حاجة زمنية. نحطو النعناع، نحطو النعناع، تو كان المحمص هذايا محمص جويد، نخلطوها بالمحمص الجويد، محمص الدار، ما المحمص متاع الحانوت لا، محمص الدار. باهي، حطوا شوية فلفل مرحي، فلفل أحمر، حطوا شوية كركم، شوية فلفل أكحل، شوية ملح، نخلطوا كركم الكل. نزيدو شوية كركم، حطوا مغرفة تاع زيت زيتونة، مغرفة فقط زيت زيتونة، ونحركو بشكل الفاحات يتخلطوا، ونرفسو، نخلطو ونرفسو، تخليو شكل عويض هذاك، نرسوها مليح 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 لين يطلع المي متاعها، المي متاع الخضرة يطلع باش نجمو نعصبناها. وبعد تفقس فيها العظم ونحرك، نحط العظم ونحرك، هي تجيب باللية بنينة برشا، باللية تجي فاوحة فاوحة وبنينة. أنا ما لقيتش عند الجزائر، وليت اكتفيت بالعظم وكهو. نحطو أنا العظم كل، تحط كعبة وتحرك باش ما تدردرش هكايا بالعظم، باش نجمو نلموها. نلموها مليح، وبعد ناخذ الفارينة في كفوف يدينا، نحطو الفارينة في الكف يدينا، وبعد نقعد ونحطو الفارينة من الفوق، نلموها بالفارينة. ما تخافوش منها الفارينة، خاطر بعد باش كي تتقلي الكل باش تتحلس وتقعد سمحة. تحط فارينة ميسالش، هذيك الكل بعد باش تتنحى. تو كي تتقلي في القلية تشوفوها كيفاش لموها مليح. ناخذ هكاكا لكموتة ونرشو الفارينة ونعبد، ونرفشو ونعبد. إن شاء الله تجي بنينة برشا سبانجيلا. هاي ونبداو نقلي، نحطو النار متوسطة، مش نار قوية، لازمها متوسطة. باش أنا علاش قلت لكم ما تخافوش من الفارينة، كي تحطوا تهبط الكل في قاع الفارينة، تهبط في قاع وما تتحلش، العظم يلمها. ما الفارينة تهبط في القاع الطاجين وتجي سمحة. على نار متوسطة مش نار قوية، ونقلبو من جهتين هكاكا، وبعد نخرجوها نحطوها في الكسكيس باش تستقطر. هاكا أوز الفارينة الكل في قاعة الطاجين، تتحلس الفارينة، ما تقعدش وهي تقعد سمحة، ما تتحلش. ونكملو هكاكا، كملنا رمينا البطاطا، وبعد تويكايا بلا لحم ولا دجاج ولا حتى شيء. هذاك العصبان هجيلة هذاك اللي باش يبنن المرقة. رميت أنا قبل البطاطا، وتويكايا نرميو العصبان هذاك الكل اللي قليناه، نخليها هكاكا نصف ساعة، وبعد تو تراو كيفاش طيب. تقعد تغلي نصف ساعة هكاكا. نعبيو الطنجرة، في الاخر بالكل نحطو قرون فلفل، حركوها بشوية وكاو، لا نقلبو لا شي، نحركو شوية ونغطيوها، سكروا عليها وتقعد نصف ساعة كيكا تغلي. توك بعد ما فيها نصف ساعة نشوفوها هاو كان قاعدة صحيحة، لا تحلت لا شي، والمرقة متاعها بنتها مش normal. هاو هكا حطيناها في التبسي، هاكا شوف كيفاش وسطها. وصحة وبشفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.